حشومه عليكم، والله حتى حشومه عليكم tout le monde. ها كلكم تقلبتوا عليا، كلكم قلبتوا عليا الصفحه. هادشي ماشي حق. نستفل على Coupe du monde فاش كنا كنربحوا، ها كنا كنقول لكم ديروا النية غدير في la poteau تخرج. كلشي كانوا كيبغيوني، كيقولوا لي راس l'avocat، راس l'avocat. دابا فاش خسرت في la Coupe d'Afrique كلشي تقلبتوا عليا. انا خسرت مع مالي وانا مالي. ها هادشي ماشي انا اللي درتو، نتوما حشومه عليكم. دعموني في وقت الشده، خصكم تدعموني في وقت الفرحه، خصكم تفرحوا معايا، ماشي في الفرحة تفرحوا معايا وقت الشدة كلشي تقلب عليا. هادشي راه بزاف الاخوان، انا غادي نعتزل هادشي. سكتيوي، اجي ولدي بلاصتي، اجي اجي هضر بلاصتي، اجي هضر. كنشكرك جزيل الشكر على هذا الاستقبال ديالك اخويا الركراكي وهذه الكلمه. ان شاء الله غنختم هذا الفيديو بواحد الكلمة جميله. وقبل ما نختم الفيديو ديالنا، حاولوا ترخفوا على هذا السيد هذا، راه غادي يسكت ليه القلب. الله يجازيكم بالخير، راه ما يدير في النية ولكن القلب الله. هو خسر مع مالي، هو مالو؟ ما علينا. الكلمة اللي غنختم بها هذا الفيديو اللي هي ان يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتيكم خيرا. التواضع جميل حقيقه، من تواضع لله رفعه. وانت خويا الركراكي بتقول واحد الكلمة قدام هاد الناس، الا بغيت تشرب معنا شي كديرتين مرحبا بك على الراس والعين، ولكن حاول تجيب الكاس ومرحبا بك تفضل معنا. مع السلامه.